السلام عليكم. السلطات الأمنية في بوشاوي، البياري، البياربي، كل الأجهزة الأمنية فالشراقة la recherche، خاوتنا تاع شراقة، la recherche تاع شراقة، راهي عندنا واحد الفاجرة ما تحشمش على روحها اسمها بندريس نسرين. هذه بندريس نسرين ساكنة في سيدي عبد الله وماليها في عمارة شراقة، وتروح لسيدي عبد الله l'appartement تاعها غير بال week-end. دوك نقرا لكم، عندنا dossier كبير عليها. السلام عليكم خويا شميسو، راه كاين وحده مدعوه نسرين تخدم في البلديه تاع شراقه القريه في ال carte grise في ال saisie، ماشي مرسمه، تخلص même pas 2 ملايين، وشارية طوموبيل فورد 2014 وكتبتها على راجلها وهو ماشي خدام، اسمه الياس، وشارية دار في سيدي عبد الله زيرالدا وخدمتها بواحد 400 مليون لداخل، تعمل التصوير من 10 ملايين حتى ل 15 مليون، les cartes grises تاع الوكالة اللي السيد شاري طوموبيل تاع مجاهد وداير له الوكالة، هي تصفيهم للسيد ويعطيها الرشوة كي يكون مجاهد ميت بلا ما يجوا الورثة، هي تخرج للسيد، يعطي لها الرشوة، تخرج له carte grise صافية، وتخدم les cartes grises hors ولاية كذلك ب3 ملايين، تخرج لهم ال carte grise seize، وهو السيد يكون ماشي وليد ال seize même pas، وهذا الامر ممنوع قانونيا الله اعلم. هي تخرجها له seize وتخدم مع les showrooms، تخرج لهم les cartes grises في ساعة باش ما يديروا la chaîne والو، وتشد عليهم الرشوة. وكل يوم بعد 4 تاع العشية يعيطوا لها في التليفون تاعها ويجيبوا لها الملفات تاع les cartes grises بيهم بالدراهم، باش الصباح كي تدخل تخدم لهم. هذه في القرية تاع شراقة في البلدية وين يخدموا les cartes grises وما شابه. وفي النهار تعيط لهم تقول لهم les cartes grises تاعكم راهم واجدين، تبعث واحد فيهم برا اسمه سامي agent sécurité، هو الشوفير تاعها، هو اللي يدور معاها، هو اللي يشد الدراهم على الناس. هذا سامي الشهرية تاعو كامل ما يتوشيهاش parce que راهي naviguer معاها، والصباح هو اللي يجيبها في سيارته الخاصة تخدم. نسرين ما كاش اللي يقدر يحاوزها من فما parce que شيكورها حاميها، يقولوا له قطاوي تاع la دايرة تاع les cartes grises. اكدوا على ال numéro تاعها السلطات الامنيه، تلقاو كامل listing. وزيدوا روحوا للسبيطار، ما عندهاش بزاف دارت عمليه على يدها وعطاو لها 3 شهور congé maladie، ما دفعتهاش في البلديه وقعدت تخدم بيد وحده باش ما يروحوا لهاش les affaires تاع الرشوه. وهذو الدواسه ما يتمركاو في ال dépôt، ما يمضوا عليهم الناس تاع les cartes grises، الدواسه ما يبصموا، هي اللي دير كلش. بندريس نسرين ساكنه في سيدي عبد الله زيرالدا، دار ماليها عماره، وتروح لسيدي عبد الله غير بال week-end. عندنا ثقه فيكم السلطات الامنيه في شراقه وخارج شراقه، ومازال جديد عليها هذه نسرين تنخلعوا.